السلام عليكم، أزول فلاون حبوباتي، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا في صحة جيده. Voilà، انا حبيت نوجد la face تاع مقروط، d'accord، تاع الكاوكاو déjà، d'accord خياتي. انا حبيت، bon، قبيلة درتو parce que شريت رطل، انا قبيلة حمرتو، voilà. وانا جبت تمر هذاك تاني وانا نخلطو باش نعجنو ونخليه غدوه. لا لا، ما نديرش، نخرج غير غدوه بالك ندير تمر. انا حبيت نوريكم كاع l'astuce كيفاش راني ندير، d'accord خياتي، parce que انا قلت لكم قريب نروح لباري ان شاء الله. شوف شوف واش، والله العظيم des fois لا اله الا الله محمد رسول الله، والله العظيم. شوف، des fois تغلق، des fois ما تغلقش، je sais pas pourquoi. بالك c'est là، يعني باش ما نطولش عليكم، voilà. Voilà حبوباتي، باش يمدلوه شاشه. Voilà، ها هو كيفاش درتو انايا. نخليه هكايا دروك، bien sûr نخليه كلشي هكايا هنايا. وانا واش ندير؟ ندير تمر. راي السميشه خاوتي ضربت لهنا للطابله. ندير تمر خاوتي، نعجنو هنايا، نحيتو قبيلة فريجيدير ونعجنو ونسقمو. اتعرك غافيت تونعا، d'accord. يانا التمر هادي تبغي غاكا العاليت، التمر يدبغ العاليت، ما شاء الله. التمر اللي جبتو كي شغل ماشي هذاك اللي مرحي بزاف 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 خاوتي، ماشي هذاك اللي مرحي بزاف بزاف، c'est pour ça. هاوك شوفوا عنده حبيبات هادوك هكاك تاع تمر، الله يبارك. وانا واش ندير خاوتي باش انا ما نطولش la vidéo معاكم، انا نعجنو برك ونحو، d'accord خاوتي. وانا ندير له مغرفه تاع زبده، voilà، ندير له مغرفه برك تاع زبده وهو طري déjà، ما عندي واش نزيد له، d'accord. وانا ندير له شوية مزهر، voilà، وندير له القرفه، d'accord خاوتي. Voilà، ندير له القرفه باش يمدلو النكهة هكايا مليحة. واش نزيد هنايا خاوتي انايا ثاني؟ ونزيد جنجلان، voilà، قيسي هي ميزاني، d'accord خاوتي. انا حبيت باش يمدلو النكهة مليحة، voilà، parce que راه مش غير واحد الدار خاوتي، راهم في ثلاثة، لا يبارك، بنات خالي راهم في ثلاثة في باري، وزاد بنت خالي تاني عندها وليدها مزوج، donc زوج لا يبارك. وبلا قال لي tata وقت تجي، voilà خاوتي. Voilà، شوف يمد واحد الريحة خاوتي ما شاء الله. Donc انا ما نطولش معاكم la vidéo، وانا نزيد الكاوكاو هدايا هنا ونعجنو، راه مليح parce que خاوتي انا نديرو كاع يديك، voilà، باش يجيني هايلة يبارك. Voilà، ها نعجنو كاع هكايا، معليش يجي كاوكاو بزاف، ونزيد له مزهر، voilà، parce que يشرب، ومع الكاوكاو هذا يجي هايل هايل هايل. Donc ما نكبرش la vidéo خاوتي، ومن بعد نرجع لكم. Voilà حبوباتي كيفاش درتو. Donc نزيد له شوية الزيت، انا درتو كاع كاوكاو، يبان كاع كاوكاو، d'accord خاوتي، باش يجي طري. ومن بعد نديرو un sachet، voilà، نديرو هنايا ونديرو في frigidaire، d'accord خاوتي. غدوه ان شاء الله كي نجي نطيبو نجبدو. Donc غدوه نخرج خاوتي، نديرو غير هكا بليد وحده، فيه جنجلان فيه كلش، جا هايل. Voilà خياتي. كي تاكلي ما تحسيش بالتمر برك، d'accord خوتي؟ voilà حبوباتي كيفاش درتلو، غير كاوكاو ومع الاخر هذا اسمه يدير جنجلان. voilà، فيه جنجلان اللي ماهوش محمص، فيه جنجلان اللي محمص، d'accord خوتي؟ شوفوا كيفاش جا، الله يبارك، وجا طري وجا هايل. دوك انايا ندير له هكا، نديرو كي شغل un boudin هكايا. السميشه تضرب خوتي لهنا، مش عارفه الا تشوفوه ولا لا لا. ولا هكا خوتي نحو ونخبيه هكايا، يجيني ساهل، d'accord خوتي؟ voilà، يجيني ساهل كي نجي نخدمو، وهكا يتشرب شويه. voilà خياتي كيفاش درتلو. نتلاقاو ان شاء الله كي ندير مقروط، نتلاقاو ان شاء الله ونخليكم بسلامه. Voilà، زوج هكايا. وانا اليوم شريت هدايا خوتي، علاه؟ parce que هدايا كي شغل la farine، d'accord خوتي؟ ندير له شويه منه باش هكا كيجيني سميت سميت سميت، كي شغل واش نعبركم. شوفوا، والله العظيم تقولوا تقدروا ديروا به ال gâteau، d'accord خوتي؟ ماشي la farine، normalement la farine كي شغل semoule، oui semoule. voilà، باش نخلط له هذا خوتي باش يجيني خشين. وانا خوتي واش درت؟ درت هذه باطا دوبتها باش نوري لكم برك. وانا دوبت هنايا، voilà، هايك دوبتها، وانا نكملها بالزيت خوتي، انا نكمل لها بالزيت ومن ندير النص ومن بعد نشوف. voilà، راكم تشوفوا، ونقيسو من بعد بيها، نقيس بيها كاع الاخرين تاوعي. voilà خاوتي، ها درت النص ومن بعد نشوف، d'accord خاوتي؟ ومن بعد نشوف كيفاش انا، parce que نخليه الغدوه. voilà، قريب تتعمر، هاي قريب لتر تاع الزيت هكايا اللي حبيت انا ندير لها. voilà، وانا واش ندير خاوتي؟ درك ما عندي وين نديرو، لازم نديرو هنا. voilà، هايك هاوك نديرو هكا وانا نقيس، d'accord؟ نقيس بهذه يا خاوتي. voilà، ما حليتهمش مليح، سمحولي. نقيس بهذه. قلت لكم هذا خشين بزاف، بصح رايحة نطيبو في الكوشة خاوتي، انايا ماش حنقليه، d'accord؟ parce que هذا خشين. هادوك هما يجيو ثلاثة، هما ثلاثة، زوج سميد هذا الخشين وزوج زوج الاخرين. voilà، قيس قيس خاوتي، والله جا كيما عمرت سميد دهان، d'accord؟ ما خليتوش مليح، هاوك. Voilà كيفاش جا خاوتي. voilà، دوك ما نديرش كيما داك الضربة هذيك. نشوف درك الا ما يشطفونا باش نديرها هنايا وندير، d'accord خاوتي؟ باش ما نطولش خاوتي. شوفوا، مخصوصه. voilà، صافي زوج خاوتي، ها هم راهم زوج، وبقى سميد ونكمل بالاخر، d'accord؟ ونكمل بالاخر. voilà، باش هكايا قيس قيس. voilà، parce que قلت لكم حرش خاوتي، c'est pour ça. voilà خاوتي، هاوك انا قلت لكم حرش، c'est pour ça. هذه ماهيش، ما عمرتهاش هذه، لازم نزيد شوية، ما عمرتهاش، لازم نزيد parce que ما عمرتهاش خاوتي. voilà، هكايا سوا سوا. وانا. وانا خوتي واش ندير هنا؟ voilà هكا نخليه يتشرب انايا هكايا حتى الغدوه ان شاء الله. واش بيها وطفات او طفى ال portable؟ حبوباتي سمحوا لي، ال portable طفالي خوتي، الله غالب والله غير طفالي. donc voilà هذا ما شفتوش. ومن بعد واش ندير انايا؟ هذيك شوية كي راحت خلاص طفى وعقبت la vidéo هذيك. وانا واش ندير la vidéo هذيك؟ نح شوية هذاك كيفاش درت القيس، درت العبار، d'accord خوتي، درت العبار ونحها ونلصقها في هذه. هذا ما كان. واش نقول؟ لا اله الا محمد رسول الله خوتي، والله العظيم لا اله الا محمد رسول الله. فهمتوا؟ شوفوا كيفاش خشين خوتي. وزاد درت له قلت لكم هذاك اللي شريته اليوم هكا باش يقعد يتشرب حتى الغدوه ان شاء الله. شوفوا كيفاش جا. نخليه حتى الغدوه ان شاء الله هكايا يتشرب ونغطيه. غدوه ان شاء الله نوض الصباح ونعقب عنده direct، d'accord خوتي. هاك شوفوا يعني خلاص ال portable هذا راح فيها والله غير راح خوتي. باش ندير هذا هو. ونسيت خوتي لازم ندير له شوية سكر لداخل باش يجي حمر. عندي شوية سكر نديرو حبوباتي. voilà ندير السكر باش يجيني حمر خوتي. voilà ومعليش يمدلو حبوباتي. نزيد شوية هذا نحبسه خلاص. ثلاث خطرات هي تروح la vidéo. درك ندير لكم غير بشوية بشوية خوتي، درك تروح تاني. انا قلت لكم درت القرفه والسكر هذاك وهي راحت خوتي، d'accord. انا voilà دوك ندير بشوية بشوية باش نجمع la vidéo هذيك. voilà خياتي، ونخليها هكا حتى الغدوه ان شاء الله، ان شاء الله ونرجع ليه. خلاص خدعتني والله العظيم، راحت لي. يطفى خوتي يطفى.